اللور. صباح الخير عليكم. اليوم غادي ان شاء الله لبالي. خرجنا من ال hostel اللي كنا فيه. دابا الوجهة ديالنا جديدة ان شاء الله هي بالي. الرحيل ديالنا تنتسناو دابا في Grab يوصل. اليوم سبحان الله ما مسحاتش الشارع الليل كامل وهي تتصب الشتا، وديك الشتا مجهده كاع. من شفت ال météo عطينا النهار كامل مازال تكون الشتا. المهم حنا نشدو الطريق ان شاء الله في هاد الشتاء هادي. حنا الخوت باقي تنتسناو Grab. ها هو جاي على البيض من قبيلة وحنا طالع علينا 25 دقيقة وهو جاي. حنا هو النقطة الزرقاء وهو السيارة كهذا. نشوفوا امتى غادي يوصل. تبارك الله والو داها من النهار كامل ما نفاكاش. عندهم الماطر هما ما مفاكينش، خدامين بالماطر غاديين عاقين حتى تسحب Grab. خوتا وصل ال Grab دابا راه شادين الطريق. الامور كي دايرة غادا في الشا. شنو لابسين؟ تيلبسوا هاد الميكات بزاف، شي ميكات بحال الجاكيطه هي ديال الميك، تتباع تقريبا شي 25 درهم باش شريناها حنا. 15 درهم، 15 درهم باش خديناها حنا. ها السائق Grab. ما تسحب الماطر Grab خدامين. يلا بقاو معنا تنوصلو للمطار ونكمل معاكم الخوت. خوت دابا وصلنا للمطار، احنا غادي نقلبو فينا نتشيكيو. حنا غادي Silakan naik ke pesawat udara melalui pintu A3. تشيك. Terima kasih. Your attention please. قلبوا الخطوط اللي حنا محسوبين عليها فين غادا. Super Air Team on flight دائما لابسين ال tenue ديال المغرب، نشوفوا واش كاين شي مغربي غادي يبان. 6022 Balikpapan. Please board aircraft. خوت دابا تنتسناو النوبة ديالنا باش نحطوا الباليزه. نحطوا الباليزه كبيرة. ما كاين هنا الزحام. المهم نحطوا الباليزه نرجعوا معكم دابا مرونين. شوفوا كي غادا الامور، شدوز مزيان ولا لا. الناس اللي غادي يكونوا اللي غادي يجيو لجاكرتا سياحة، نهار تبغيو تخرجوا من جاكرتا من احسن خرجوا قبل على الاقل بواحد 4 السوايع. علاش؟ حيت كاين circulation عامرة بزاف، راه درنا تقريبا شي ساعتين ديال في الطريق. المهم نشاركوا معكم الامور. دابا الخوت صافي حطينا الباليزه وحنا شادين طريق الطائرة. المطار ديال جاكرتا الصراحة شي شكل غريب وفريد. انا نشارككم معكم الاجواء هنا كي دايرة. ها ال passeport المغربي صراحة شي بالمهيب passeport مغربي، ما تبان هاد النجمة ما كانوش يسحبونا ما عرفت شنو. فهمتوا؟ الا بغيتي تشري شي حاجة، لكن انا راه تنشيط تشري شي حاجة يضربوك شي الودنين. دابا نعم كيف حالك؟ الحمد لله وأنت؟ تتكلم عربي؟ بالي. بالي. Thank you. Thank you. تيهضروا العربية. دابا غادي نحطو ملي غنحطو كاع داكشي ال électronique اللي عندنا. بما دزنا الخوت من سكانير ونرجعو معنا خوت. دابا دازت امور على احسن ما يرام، حطينا حوايجنا في السكانير وداك الشيء. دابا غادي نجي للبلاصه البوابة اللي غادي نتسناو فيها الطيارة ديالنا. ها هو ال ticket، الوجهة اللي غادي ليها، passeport مغربي. اللي بغا يمشي ما عنديش مشكل. نتسناو الخوت بما قرب الوقت، حيت باقي لينا شي ساعة ساعة ونص تقريبا. خود دابا جينا نشوف شي حاجة من الحانوت نقصها. الصراحة بان لي عندهم البيموات، ما شنو هذا. خوت علاش ما خاصكمش تاخذوا شي حاجة من المطار؟ تخيلوا لي جوج من هاد العصير الصغير، جوج منه، وهادي صغيرة هاي بحال كيكة صغيرة، 45 درهم. الا خديتي شي حاجة بزاف نيت راه تولي غادي في 500 درهم. تخيلي دابا هذا عصير شو قداه صغيور، جوج منه وكيكه 45 درهم. هي خوت حنا في اطار المطار، شنو ندير لنا وسط المطار؟ هانتوما ديري لهم play كرة ال basket Street Fighter، بحال Street Fighter ماشي Street Fighter ولكن بحال Street Fighter، باش يلاهيو الوقت بما نوصل ال vol اللي عندهم. هادشي غير في المطار و gratuit، ما كاين لا خلص لا والو. توجهوا للبلاصه ديالنا. حنا الطيارة ديالنا الخوت تاجلات واقيلا شي ساعة ديال المكان، كانت عندنا مع 1:45، دابا ولات فيه ال système طالع مع 2:45. شوف البي كي دايرة خوت، الطريق كي داير واعر. ديكور زوين. هذا الممر اللي قبل من ممر السعادة. ما تنساوش شي j'aime، commentaire، partage. خوت دابا حنا في المطار، مقبلهم ماشي اجلوا في هذه الرحلة وتتسولهم ما تعطوكش راس الخيط، تيبقى يقولوا لك تسنى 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 تسنى. ما فهمناش واش هاد المطار واقفين غير ديكور ولا شنو هاد البلاصة. ما فهمناش تسنى ثاني لا توصلنا. الصراحة هاد المطار بان لي الخدمة اللي خدامين بها عشوائية، ماشي شي حاجة professionnelle. خود دابا غادي ندخلو للطياره الى بالي. Hello. Destination to Denpasar. Thank you. كنا منو انا؟ هاي 17 او. 17 او. سير مازال. زعما باقيين داخل. Hello. طيارة صغيرة. ها؟ شركة. أنا اللي حدا الشرجم ياك؟ راه حدا الشرجم وهنا. شنو تدخل انت الاول ولا انا؟ هي هادي 17 لا؟ هي هادي. خوت دابا طلعنا من الطيارة، كنا تنصحبو الطيارة تكون شوية خاوية، الساعة عامرة كلشي عامر. انت تكون غادي طالع شي هادوك هاد اللعيبات هادو. هذا بحال الشكل قريبة ولكن هو ديال الماء. هذا الماء تيعطيك هاد البيمو، تيعطيك واحد البيمو اخر. تيعطيكم هذا باش تكون طالع وصافي. الطيارة تبان لكم لا. خوت دابا وصلنا الوجهة ديالنا، حنا نهبطو من الطيارة. Thank you. شقيرة حبوبك. تهبط تلقى تتسنى بك الكار. Welcome to Bali. نعم نحن في بالي. دابا نشدو الكار. زيد تاع شنو ندير؟ ندير ديكور واحد. الله ها الشيفور جواد. Hello جواد ديالهم. برك شحال الجواد. خوت دابا دخلنا المطار. ثاني المطار ديال بالي احسن من ديال جاكرتا بزاف. تيبانوا لك هذوك التماثيل ديالهم ديال الهندوسيه، الصراحه نقي بزاف ومأنتك. حنا دابا باقي ما مشيناش، خدينا الباليز، يلاه غادي نمشيو ناخذ الباليزات ديالنا الحقائب ونكملوا معكم. خوت دابا جينا ناخذ الباليزات، تنتسناو يخرجوا.